مرحبا بالناس اللي دونك يلا التحقوا بنا في لاباج ديال يوتيوب. مرحبا، هذه لاباج اوفيسيال يوتيوب ديال الفا 55. اليوم حنا كنتواجدوا في اونفا بليس. عندنا كاينين دو ماغازان في كازا، كاين ديال مير سلطان وكاين ديال اونفا بليس. حنا دابا في اونفا بليس في لابارتي ديكور. ديجا اليوم غندويو على لابارتي ديال الديكور باش تشوفوا المنتجات اللي عندنا كاينين اللي متواجدين في المحل. مرحبا. ايوا نبداو بهاد دونك عندنا ديرنيير كوليكسيون اللي جبنا ديال الزرابي هما هادو ديال لي طابي طوندونس. بيان سور دابا هادي هي لا طوندونس دو مومون. على جي تشوف شوفوا برودوي كاين كلشي من غير لي طابي. كاين لي بيرميل اللي كتقدروا ديروا فيهم لي سوفونير. سينون عندنا لي ميغوار نشوفوا بحاجه بحاجه. دونك ديروا معنا شي دوره في الفا 55 ديال اونفا بليس باش تشوفوا الديكور كاع داكشي اللي عندنا. مرحبا. بحال هادو اللي دابا اكطوالمون عندنا كيتمشاو بزاف، كيخدموا الناس بزاف هاد لي ديكوراسيون اللي كيداروا في لو مور هما كيف ما كتشوفوهم. باغ اكزومبل هاد ديكوراسيون مورال اللي فيها 75 سنتيمتر على 51 كومام، هي كبيره اللي كتكون في الحيط، دايره 529 درهم باغ اكزومبل. سينون عندنا لي كوسان تا هما، عندنا بزاف ديال الانواع، ما كاينش غير هذا اللي غادي تشوفوا. باغ كونط حنا غنبقاو نديروا الفيديوهات باش نوريكم بارتي بارتي باش تكونوا عارفين داكشي اللي عندنا. ديكوراسيون اوسي ديال الدار هما بحال هذه اللي مكتوبه فيها هوم، اللي حتى هي الثمن ديالها جد مناسب، ديال 135 درهم. ها هو شوفوا الديكور كامل. سينون لي مونطر لي بوف كاين كلشي. باغ اكزومبل هاد الديكور تا هو هاد لي تي كانابي هما. شوفوا الديكور الانصامبل بحال اللي قلت لكم، ما كاينش غير الزرابي، كاينين باغ اكزومبل هادو تا هما لي بتي طابي الصغار هما باش تشوفوهم باغ اكزومبل. سينون باغ اكزومبل ليكليراج تا هو كيكون محطوط. سينون كاينين لي ميغوار ديكو بوزي بحال هادي. عندنا فريمون لي زارتيكل اللي يعجبوكم بزاف، لي زارتيكل واعرين فريمون او توب. اي بيان سور فلير دو طون، شي حاجه اللي جديده ماشي دونك لي ديرنيير طوندونس اللي عندنا. لي ميغوار بحال اللي كتشوفوهم هما اللي الفوق. ديكوراسيون مورال عندنا تما انواع واشكال، هما كيف ما كتشوفوا الثمنات جد مناسبه، 379 درهم بحال هذا. ميغوار اللي داير 355 درهم نشوفو بلوس اون ديتاي. سينو عندنا ميم ميغوار او ميم طون كي في اوفيس ديال الديكوراسيون مورال كيف ما كتشوف. اوسي لي ميغوار بحال اللي قلت لكم، ما كايناش غير لا ديكور هاد البارتي. عندنا دونك دوطخ زونيفير من غير لا ديكوراسيون. عندنا اوسي une grande variété ديال لي بلونت. سي دي بلونت دونك ارتيفيسيال ولكن كاليتي واعره بزاف، كيخدم عندنا الناس بزاف باش تشوفوهم. اي اوسي لي فاز بيان سور، كي دي بلونت كي دي فاز. اي بعض المرات كيكون عندنا لونسومبل كامل، ولا كتقدروا تشريو كل حاجه بوحدها ماشي مشكل. باش تشوفوا بلوز او موان لا بريزونطاسيون ولا حاجه. باغ اكزومبل كتشوف تبعو، كاين اللي كيتبعو بارتيج بحال هكا كتشوف بلوز او موان برودوي. باغ اكزومبل هادي كدير 49 درهم اللي فيها 3 بلوس الفاز بور كومبوزي دونك لا كومبوزيسيون فلورال ديالكم. شو هادشي شحال زوين. بحال اللي قلت لكم كاينين حتى لي فاز ولي كلوش اوسي بحال هادو اللي كتقدر تسوسبونديهم كاع الفوق. باغ اكزومبل بحال هادو تقدر تبو vous pouvez les suspendre en haut دايرين 129 درهم. اي اوسي عندنا اون غوند فاريتي هما لي فاز كبار كاع. هانتوما شوف كاينين ميم دي فاز لي كبار ايمونس. الثمن ديالهم رخيص 225 درهم ولا 359 بالنسبه لهاد الكبيره هادي كامل.
دونك تقدروا ديروا لا كومبوزيسيون ديالكم كما كتشوفوا. سينون لي كلوش هادو لي كلوش الكبار، شوف كلوش قداش. كاينين الناس اللي كيحتاجوا هاد لا ديكوراسيون هادي. سينون اللي كاينين دي بو اللي هما ديجا على باز، ها هو بحال هذا شوف. دوزو نشوفو شي حاجه اخرى. هما بحال اللي قلت لكم ديما كيكون البلان. كاينين ميم هادو الصغار، كاينين بزاف افيك دي بتي ميساج وهذا اللي كيكونوا كيعجبوا الناس بحال هكا في لا ديكور بوزي. سينون بحال هاد لو جور دو بلانت بيان سور ارتيفيسيال، هادشي اللي كتشوفو راه سي ارتيفيسيال. باغ اكزومبل هادي هي ولو بو ديالها دايره 99 درهم، دونك سي اون ديكور بوزي. سينون عندنا بحال اللي قلت لكم حتى لا ديكوراسيون اللي بحال شكل. دونك لي فوتوي هادو يلاه جبناهم في هاد لي كولور اللي كتشوف. لا سي ديرنيير ريفاج اللي يلاه جا ديال لي فوتوي دونك في لا ديكوراسيون. هادو كيبقاو 1549 درهم. بيان سور لا مارك اتموسفيرا اللي هي معروفه بزاف كما كتشوف بحال هادي. نبقاو في الاطار ديال لا ديكوراسيون باش نشوفو بلوز او موان كلشي اللي عندنا. باغ اكزومبل بحال هادو شي بحال دابا باغ اكزومبل هذا فاز كتاخدو بوحدو عاد كتقدر تكومبوزي لو بوكو ديال لا كومبوزيسيون فلور. شوفو شي بارتي وحده اخرى في الديكور تشوف. هادشي كلشي اللي كتشوف نوفيل اريفاج بحال هاد لابوف هاديك كما كتشوفو دايره 885 درهم. ها هي بوف بلوس دي شيز هما بحال هادو. دونك هي لا شيز باش تشوفوها. عاد هذا اللي جاي بحال المخده كديروها شوف هنايا كي كدار. سينون عندنا حتى لومينير بحال هاد لي تي زاباجور هاد لي لامب. شوف سينو عندنا هادوك اللي بشكل واحد اخر فيهم لي زامبول فيلامون اللي دايرين بحال لي زامبول ديال اديسون aussi plein d'autres. وبغيت نقول لكم والفا عندكم بزاف ديال الانواع pour tous les goûts et pour tous les prix. هذه كدير en même temps miroir en même temps armoire à bijoux. داخل ديالها يكون عامر كله بيجو. نحاول نحلها باش نوريها لكم. هادي باش تشوفوها تبقى في 1249 درهم. بيان سور بحال اللي قلت لكم ديما كيجيونا لي نوفو زاريفاج. اكطوالمون عندنا هاد لاريفاج هذا جديد اللي يلاه جا ديال هاد لا ديكوراسيون. باغ اكزومبل هاد التجميعات هادو اللي هما زوينين ارتستيك فيهم بليزيور هانتا كيفما كتشوف مزيان. سينون لي بوجوار ولا لي فاز بحال هادو سي دي فاز باش تشوفوها مزيان. لي بوجوار بوغ دي بوجي ديكوراسيون اللي كتكون زوينه. لا ديكور بوزي هادي سولو عليها بزاف الناس لأنها زوينه. دونك تو سكي بور لي بيجو باش تحطو لي بيجو ديالكم بالنسبه للعيالات. عرفتي خصكم تجيو تشوفوا الفا 55 لان بحال اللي قلت لكم عندكم بزاف ديال لو شوا اي ميم بزاف ديال لي كولور وبزاف داكشي خاصكم تجيو تشوفوا ضروري. مرحبا. ان توكا حنا حالين دو لاندي جوسكو ديمانش من 9 حتى ل 8 الليل.
مرحبا بكم. سينون راه كاينه لا ليفريزون اكطويلمون اي لو سيت alpha55.ma. دونك تقدروا تدخلوا تشوفوا في لو سيت ديالنا كاع المنتجات اللي عندنا. اي اون بليس دو سا لا ليفريزون elle est gratuite à partir de 500 dirhams ديال لي زاشا. مرحبا بكم. نكملوا الدوره ديالنا باش تشوفوا كاع انواع ديال الديكوراسيون اللي عندنا. عندنا ميم دي ميغوار اللي هما كبار بزاف بحال هذا نورمال اندوري، دي ستاتويات اللي صغار، بورت بيجو بحال هادو باش تشوفوهم قادين، لي زالبوم فوتو اوسي، كاينين كاع لي فورما بيان سور. دونك دابا راه سالينا لا بروميير بارتي، غنشوفو ان شاء الله نتلاقاو في لا دوزيام بارتي راه غنديفيزيوها باش تشوفو. دونك نكملو المسار ديالنا في المحل ديال الفا 55. ومرحبا بكم، شكرا.